اسمعوا، جيت باش نجاوبكم على ال sujet نتاع خشمي، خاطر كلكم تقولوا لي امنه خشمك محلاه، علاش تقدو؟ كيما بالضبط فمي، تقولوا لي فمك محلاه، علاش تزيد فيه؟ نعرف اللي فمي محلاه، نعرف اللي خشمي محلاه، نعرف اللي عينيا محلاهم، نعرف اللي حواجبي محلاهم، نعرف حتى اللي شعري محلاه، اما فما حاجات نحب نحسنهم في روحي. انا par exemple خشمي، ملي انا صغيرة نقول راني باش نكبر، باش نخدم، باش نعمل خشمي اول حاجه. علاش؟ على خاطر نحب Barbie nose، نحب خشم مقر الحمامة نقول انا، معناتها نحب خشم هكا صغيرون وكل شيء. donc حاجة من الحاجات اللي نحب نعملهم اللي هي خشمي، فتاو قررت باش نعمل خشمي. sinon باش نجاوبكم زاد على sujet نتاع الطبة. قلتوا لي ليه عندنا طبة محليهم في تونس وكل شيء. نعرف معناتها حاجة اكيد اللي عندنا معناتها طبة نتاع تجميل قويين برشا في تونس وباهيين برشا، ce qui est sûr، معناتها حاجه.